إذن أنهينا الحديث عن ما يتعلق بالمحور الأول، لننتقل إلى المحور الثاني. حق البيئة في الإصلاح أصل لكل الحقوق. حق البيئة في الإصلاح أصل لكل الحقوق، وذلك فبدون بيئة حاضنة للمخلوقات لن نستطيع تحقيق شيء من باقي الحقوق. وإذا أردت التأكد من ذلك ارجع إلى كتاب المدرسي المقرر منار التربية الإسلامية بالضبط في صفحة 127. إذن حق البيئة في الإصلاح أصل لكل الحقوق، لأن يعني حقوق الإنسان، حقه في العيش الكريم، حقه في النظافة، حقه في الهواء النقي، حقه في الماء الطاهر، في الماء، حقه في البيئة الطبيعية، حقه. إذن لا يمكن لهذه الحقوق أن تتحقق إذا ضيعنا الحق الأول الذي هو حق البيئة. إذن كيف تقوم الدولة مثلا بإنشاء ممرات للراجلين وأماكن خضراء وأماكن للاستراحة، فيأتي الإنسان فيفسدها. وإذا نحن مسؤولون، وينبغي أن تأخذ الدولة على يد من حديد بيد من حديد على كل من ضبط يقوم بنوع من هذا الإفساد في الأرض. لاحظوا معي الآن، البيئة كإجابة لسؤال سابق طرح في الإشكالية: هل البيئة من صنع الإنسان أم هي من صنع البشر؟ وإذا كانت من صنع الإنسان فما هو واجبه تجاهها؟ وإذا كانت من صنع الله عز وجل كذلك فما هو واجب الإنسان تجاهها؟ البيئة منها ما هو من جهة الأمر الكوني مما خلق الله تعالى وسخره للإنسان من الشمس والقمر والليل والنهار والبحار والأرض. فمكون البيئة من البحار والجبال والشمس والقمر مثلا لا يستطيع الإنسان حياله فعل شيء إلا انتظار أمر الله تعالى له بقوله كن فيكون. الفناء. لا يمكن الإنسان أن يغير مجرى الشمس ولا مجرى القمر ولا أن يغير الفصول هذا كله بيد الله سبحانه وتعالى. النوع الثاني من البيئة ما هو من جهة الأمر الشرعي، وبينت لكم سابقا يعني السنن الكونية والسنن الشرعية. السنن الكونية أو الأمور الشرعية أو الأمور الكونية هي لا دخل الإنسان فيها، لكن ما هو شرعي كل ما هو مرتبط بالأسباب. إذا أنت الآن تدرس، من سنن الله عز وجل أن رتب على نشاطك وعلى اجتهادك النجاح إن شاء الله تعالى. إذا هناك سبب وهناك مسبب. النجاح كغاية وسيلته الدراسة والاجتهاد، ومن جد وجد كما يقول. إذا هذا من جهة الأمر الشرعي، كل ما هو مرتبط بالأسباب، ونحن مطالبون بالأخذ بهذه الأسباب. إذا مما هو تحت تصرف الإنسان من مكونات البيئة مما يستطيع الحفاظ عليه. إذا نحن نستطيع أن نحافظ على نقاء الجو، نستطيع أن نحافظ على نقاء البيئة الأرضية والمياه وما إلى ذلك. من مكونات البيئة ما يستطيع الحفاظ عليه، يستطيع أن يحافظ على ذلك. أو يمكن الإنسان يستطيع أن يفسد أو إفساد بتلويثه وتضييعه والتسبب في نشر الأوبئة والأمراض بفعل تدخل هذا الإنسان من جهة الإهمال أو إحداث المواد الكيميائية والغازات السامة وما إلى ذلك مما يحقق الفساد في الأرض. واجب الإنسان أنه مسؤول، والإنسان محاسب عليه يوم القيامة، وقد حمل الله الإنسان مسؤولية الإفساد هذه، فقال تعالى ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس. إذن نقطة أخرى مهمة أشير إليها هنا: الدين ديالنا جاء لينظم حياة الإنسان وعلاقاته المختلفة، وكل هذه العلاقات تقوم على أساس. فمن هذه العلاقات جاء الإسلام لينظم علاقات الإنسان بمحيطه وببيئته.
هذه العلاقة تقوم على أساس ماذا؟ على أساس التسخير، أن الله سخر هذا الكون للإنسان، وتقوم على أساس الأمانة والمسؤولية. فالإنسان إذا سخر الله له هذا الكون مش من أجل أن يفسد فيه، بل من أجل أن يصلحه وأن يحافظ عليه، واضح؟ من أجل أن يتعامل معه كأمانة. ثم إنه بعد ذلك محاسب على ذلك إن قصر في واجبه تجاه هذا الكون. إذا أنا اقتصرت فقط على علاقة واحدة التي نظمها الإسلام، وهي علاقة الإنسان بمحيطه، لأنها عندها علاقة بالدرس، لأن علاقة أخرى سيطول الحديث حولها وقد ذكرتها لكم سابقا. طيب، إذا فواجب الإنسان تجاه هذه البيئة لا يتعامل معها بهواه، بل هناك ضوابط، هناك أمر شرعي، هناك أمر الله عز وجل يدعونا إلى أن نحافظ على هذا الكون وأن نحسن إليه، والله يحب المحسنين. ومن صنوف الإحسان أن نحسن إلى البيئة وأن نصلحها ولا نسعى فيها بالإفساد. وأيضا من مقتضى هذا الحق وهذا الواجب أن نضرب بيد من حديد على كل من يسعى في الأرض فسادا. طبعا لا أقول لك أخرج واضرب الناس واقتل الناس، لا، هذا ليس من خصائصي أو من خصائصي، إنما ذلك من خصائص الدولة. فعلى الدولة أن تضرب بيد من حديد على كل من يسعى في الأرض فسادا. إذا قال سبحانه وتعالى: والذين يسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. وهذه الآية يعني تسمى بآية الحرابة. والحرابة يعني كل من يسعى في الأرض بالفساد، سواء كان يسعى إلى إفساد عقول الناس بالمخدرات والخمور وأنواع المخدرات، أو يسعى في الأرض بإفساد أخلاق الناس وقيمهم بنشر الفاحشة والتعري وما إلى ذلك، أو يسعى في الأرض بالفساد بتلويث البيئة بالدخان بأنواع الملوثات. إذن كل ما يفسد الأرض ويفسد الإنسان فتشمله هذه الآية، وهذا هو حكم الله في المفسدين. يبقى على من بيده الأمر أن يطبق هذا الأمر الشرعي إذا أردنا أن نعيش في أرض بسلام، وأن نعيش في بيئة بسلام، وأن نتمتع بما سخر الله عز وجل لنا بسلام. طيب أحبتي التلاميذ، لازلنا مع هذا الحق، حق البيئة في الإصلاح، أن خلاصة هذه الحقوق، حق البيئة في الإصلاح أن نحافظ عليها وأن نطور التعامل معها. يعني مثلا لأن كاين الغرس هو النبات الطبيعي، وكاين الغرس الآن يتعرض للحريق. إذا خصنا نقوم بغرس، سواء كان الغرس الذي يثمر الأشجار المثمرة، أو الغرس الآخر الذي يعني يعطي الأكسجين ويطهر البيئة. إذا تطوير الناس الآن تقوم بغرس الأشجار والأشياء، هذا أمر مهم جدا. إذا تطوير التعامل معها مع البيئة، ثم أيضا تنميتها ووقاية وتنمية وتطويرا. نقطة غاية في الأهمية أقولها لكم وهي نصيحتي: إذا لم نستطع أن نصلح فلا نكن من المفسدين، وإذا لم تستطع أن تطور وتنمي هذه البيئة حافظ عليها كما هي، حافظ على الموجود منها نقيا، فلا تكن أنت من الذين يسهمون في إفساد البيئة وتلويثها برمي الأزبال في الطرقات والشوارع، وعدم الاحترام آداب الطريق، وعدم الاحترام وضع الأكياس المنزلية في الأماكن المخصصة لذلك. إذا فأنت مسؤول. إذا لم تستطع أن تطور وتنمي فحافظ عليها تجزى خيرا. يعني توسيع مدارككم وما يتعلق بهذا موضوع حق البيئة في الإصلاح، انظر إلى كتاب المدرسي صفحة 128، ستجد هناك كلاما مهما جدا جدا، فحاول أن ترجع إليه أخي التلميذ وتوسع مداركك حول هذا الموضوع بفضل الله سبحانه وتعالى. طيب، عناصر البيئة.
وما يلحق بها من ضرر. ورأينا هذا سابقا فقط للتأكيد والتكرار، يعني إذا تكرر تكرر كما يقولون. الماء، العنصر الأول الماء، أهمية له أساس الحياة. الهواء عنصر ثاني من عناصر البيئة، أساس الحياة. مصدر الغذاء، النبات والحيوانات والطير والشجر والأرض والجبال والبحار، كل ما هو مصدر من مصادر الغذاء أهميته كذلك ضرورة من ضرورة الحياة. الغلاف الجوي الذي يحمي الكائنات الحية من خطر الإشعاعات الصادرة عن الفضاء الكوني. إذن هذه بعض عناصر البيئة وما يلحق بها من ضرر. الماء مع الأسف يلوث وهو أساس الحياة. الهواء يلوث بالغازات السامة وهو أساس الحياة. الغذاء يعني النبات تلوث بالكيميائيات وبالأدوية وما إلى ذلك وهي أساس الحياة. كذلك الغلاف الجوي يعني أساس الحياة، كذلك يتعرض للتلوث بسبب دخان المصانع والسيارات، والناس لا تحترم هذه الأمور. إذا لاحظ الآن هذه عناصر البيئة وما يلحق بها وما يمكن أن يلحق بها مع هذه الوضعية التقويمية النهائية. عن النعمان بن بشير قال النبي عليه الصلاة والسلام: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. هذا الحديث، حديث السفينة، حديث عظيم يحتاج إلى درس خاص، والله يحتاج إلى درس خاص. وهو حديث يعني وكأن سبب وروده ما تعيشه الأمة الآن، وكأن سبب وروده ما تعيشه الأمة الآن. فالحديث شامل جامع مانع، فهو يشير إلى مبدأ التعاون، يشير إلى مبدأ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، يشير كذلك إلى أهمية التعاون في إصلاح البيئة، وأهمية التعاون في قيام تجاه من يفسد في الأرض وإيقافه عند حده كما فعل ذو القرنين. ثم يشير كذلك إلى أمر غاية في الأهمية، وهي إذا تعاملنا مع المفسدين في الأرض بمبدأ كل وشأنه ومشي شغلي كما يقولون، سنهلك جميعا. والقصة كما تشاهدون سفينة مكونة من طبقات من طبقتين. الذي في الأسفل قالوا: لو نثقب ثقبا في موضعنا في نصيبنا يطلع الماء ونستفيد نحن ولا نؤذي الآخرين. الذين فوق في الطبقة العلوي سمعوا هذا الكلام، هم الآن أمام منكر سيرتكب وأمام عملية إفساد سيقوم بها هؤلاء. هل يصمتون ويقولون هما في دارهم أو في الطبقة ديالهم ماشي شغلي يدير اللي بغا، أم يأخذون على أيديهم؟ فإذا هم تعاملوا بأنهم في نصيبهم يفعلون فيه ما يشاءون وليس ولا دخل لنا فيهم، ماذا سيقع؟ ستغرق السفينة ويهلك الجميع. ما سبب هلاك الجميع؟ عدم التعاون على أخذ يد المفسدين. لكن إن أخذوا على أيديهم ومنعهم من هذا الإفساد ستبقى السفينة وسينجو الجميع من الغرق والهلاك.
إذا هكذا نحن الآن في أزمة، والأمة في أزمة، والعالم في أزمة. فإذا لم نتعاون ونبلغ من يتحدى قرارات الدولة، ومن يعني ينتهك هذا الحجر الصحي، ويقول أنا حر أفعل ما أشاء. لا يا أخي، لست حرا في نفسك الآن. فإذا أنت تريد أن تموت، لأن في موتك، في تعرضك للوباء، ستؤذي معك غيرك. إذن فالأمر ليس هكذا كما تظن، ليس الأمر كما تظن. وهكذا فإنما نرى من يفسد في الأرض ونقول ماشي شغلي، لا، لأن ذلك الإفساد يتضرر منه الجميع. إذا فلا بد أن نأخذ على يد المفسدين، ولا بد أن نتعاون، ولا بد أن نتعاون، لا بد أن نتعاون، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إذا فهذا الحديث السفينة أحبتي الكرام حديث جامع مانع شامل لكل قضايا الإصلاح ولكل قضايا الإفساد. فإما أن نتعاون فنسلم جميعا وننجو جميعا ونسعد جميعا ونحيا جميعا في أمن واطمئنان وسلام واستقرار، وإما أن لا نتعاون فنهلك جميعا، صغارا كبارا شيوخا حاكما محكوما، فنهلك جميعا. ولا بد إذن. ونقطة أخرى، يعني كل منا يتحمل مسؤوليته، فتبدأ المسؤولية الأولى مسؤولية الدولة، ثم مسؤولية الأفراد، ثم مسؤولية المجتمع المدني. أين دور المجتمع المدني؟ يعني مسؤولية المجتمع المدني، ثم مسؤولية أي إنسان لا بد أن يصلح من حيثه، من مكانه بقدر ما يستطيع. بهذا التعاون نكون قد أدينا واجبنا تجاه البيئة، ونكون قد أجبنا على سؤالنا في بداية وضعية: فما هو واجب الإنسان تجاه البيئة؟ واجبنا تجاه البيئة الإصلاح وعدم الإفساد. خلاصة القول: واجبنا تجاه البيئة الإصلاح وعدم الإفساد. إلى هنا نكون قد أنهينا هذا الدرس. نسأل الله عز وجل لكم التوفيق والسداد، وأدعو بهذا الدعاء فأمنوا معي. اللهم إنا تحصنا بعزتك وجلالك، نتحصن بعزة الله، بعزتك وجلالك، ونعتصم، نتحصن بذي العزة والجبروت، نتحصن بذي العزة والجبروت، ونعتصم برب الملكوت، ونتوكل على الحي الذي لا يموت أن يصرف عنا الأذى، إنه على كل شيء قدير. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم يا رافع السماء ويا سميع الدعاء، ارفع عنا هذا البلاء، وادفع عنا هذا البلاء، واحفظنا من هذا الوباء، واحفظنا جميعا يا رب العالمين، واحفظ الأمة كلها من هذا الوباء. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وفقكم الله وسدد خطاكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.